لله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر، اللهم لك الحمد والشكر والمنة. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم ارحم امواتنا، اللهم اسكنهم الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اصلح لنا الذرية، اللهم اصلح ذرياتنا واصلح حالنا، اللهم ما كان مريض فاشفه وما كان مهموم فاجبر همه يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم هدي سر أبنائنا يا الله وخذ بأيديهم إلى ما فيه صلاحهم في الدنيا وفي الآخرة. اللهم وفقنا إلى ما تحب وترضى، وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.